Sous-catégorie politique cause et ONG, campagne UNFPA, agence ADCOM LMDK, annonceur UNFPA, مرحبا بكم. تعرض للعنف. اللي يسمع اسمه يجي sur scène. هذيك مخالفتك geste، لازم تهني على روحك وعلى عائلتك. مش تكبر وتنسى. على خاطر ايش عندك تعمل؟ لا، عندك ما تعمل، على خاطر ما عادش وحدك. إذا كنت ضحية لها النوع من العنف، عندك الحق في الحماية والمساعدة من قبل الهيئة الوطنية لمكافحة الاتجار بالأشخاص. هذاك علاش ما عادش وحدك. وباش تزيد تتعرف على حقوقك والخدمات هذه، نجم تتصل بالرقم الأخضر 18 99. Voilà. La chance peut-être. أهلا وسهلا. Bravo pour les deux agences. Une photo pour mémoriser ce trophée. كي نتعرض للعنف، هذيك مخالفتك geste، لازم تهني على روحك وعلى عائلتك. انت تكبر وتنسى. على غالب. ايش عندك تعمل؟ كي نتعرض للعنف، هذيك مخالفتك geste، لازم تهني على روحك وعلى عائلتك. انت تكبر وتنسى. على غالب. ايش عندك تعمل؟ لا، عندك ما تعمل، على خاطر ما عادش وحدك. إذا كنت ضحية لها النوع من العنف، عندك الحق في الحماية والمساعدة من قبل الهيئة الوطنية لمكافحة الاتجار بالأشخاص. هذاك علاش ما عادش وحدك. وباش تزيد تتعرف على حقوقك والخدمات هذه، نجم تتصل بالرقم الأخضر 18 99.